السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الأعزاء، أهلا بكم من جديد. اليوم راح أعرفكم على أماكن جديدة، أو يمكن أماكن أنتم بتعرفوها من قبل وشايفينها على السوشيال ميديا أو شايفينها ببعض الأفلام أو ببعض المسلسلات. احتمال تكونوا شايفينها بس ما عرفتوها مثل ما صار معي أنا من قبل. فحاليا بهذا الفيديو راح أعرفكم على الأماكن وراح تزداد ثقافتكم عنها. ابقوا معنا، وإذا عجبكم المقطع لا تنسونا بلايك وشير وسبسكرايب. أولا راح نتكلم عن قصر بيلاربي. يعد قصر بيلاربي أحد أشهر قصور إسطنبول، وقد أمر ببنائه السلطان العثماني عبد العزيز، إذ استخدم مصيفا للسلاطين العثمانيين، كما استخدم مقرا لاستضافة زعماء العالم ورجال السياسة. يقع القصر على ضفاف البوسفور في منطقة اسكودار في الجزء الآسيوي من اسطنبول، ويتميز بجلال التصميم وجمال البناء، إذ تمتزج فيه روح الفنون الشرقية والغربية، التصميم الشرقي من الداخل والغربي من الخارج. كما تلتحق بالقصر حديقة مليئة بالأشجار، ليكون القصر أجمل قصور إسطنبول من أيام الدولة العثمانية، رامزا لعظمة سلاطينها الذين اهتموا بالفن المعماري في ذوق عال. قصر كوتشوكسو. يعد قصر كوتشوكسو من أهم القصور للسياحة في إسطنبول، ويتميز بتصاميمه الفريدة وتوزعاته الداخلية الأنيقة، كما يحتوي على زخارف ونقوش تجمع بين البصمات الأوروبية والعثمانية. يرجع بناء قصر كوتشوكسو للقرن السابع عشر، إذ استخدم لمدة قرنين مصيفا لسلاطين الدولة العثمانية، وكان محض قصر خشبي مكون من طابقين. وفي منتصف القرن التاسع عشر أمر السلطان عبد المجيد بهدمه وبناء قصر آخر من 3 طوابق حجرية على الطراز الأوروبي. يقع قصر كوتشوكسو بحي بيكوز على ساحل بوسفور في القسم الآسيوي من إسطنبول. ثالثا قصر توبكابي. يعد قصر توبكابي أكبر قصور مدينة اسطنبول، كما أنه كان مركزا مهما لإقامة سلاطين الدولة العثمانية ل4 قرون، من عام 1465 إلى عام 1856 ميلادي، وقد أصبح اليوم من أكثر أماكن الجذب السياحي. يحتوي القصر على بعض الآثار الإسلامية المقدسة، ويحتوي كذلك على مجموعة كبيرة من الزخرف والألبسة والأسلحة والدروع والمخطوطات، كما أن اليونسكو صنفت القصر ضمن المعالم المنتمية للمناطق التاريخية في تركيا. وفي عام 1985 ميلادي أصبح موقعا للتراث العالمي. رابعا قصر دولماباهچه من أهم قصور إسطنبول، ويقع القصر في منطقة بشكتاش على الساحل الأوروبي من مضيق البوسفور، وكان بمنزلة المركز الإداري الرئيس للدولة العثمانية منذ عام 1856 حتى عام 1922، وهو موازي لمنطقة اسكودار. وكان القصر موطنا لعدة سلاطين عثمانيين حتى قيام الجمهورية التركية عام 1924 ميلادي، حين نقلت ملكيته إلى مؤسسة التراث الوطني للجمهورية التركية، وتديره حاليا مديرية القصور الوطنية، وتبلغ مساحته أكثر من 45 ألف متر مربع. ويعد أحد أكبر قصور إسطنبول ومن أهم متاحفها السياحية، لما يتسم به من فخامة التصميم والبناء. قصر يلدز من أهم قصور اسطنبول، ويعتبر قصر يلدز القصر الأخير للسلاطين العثمانيين، كما أنه رابع القصور العثمانية في اسطنبول التي بنيت بعد الفتح الإسلامي. يقع على أعلى تل في حديقة يلدز في مدينة اسطنبول. قصر تشيراغان أحد أعمدة النور في اسطنبول، فكلمة تشيراغان تعني النور بالفارسية. يتميز القصر بأسواره البيضاء، وتتحلق حوله حديقة شاهقة الجمال. يطل فناء القصر على البوسفور، وفي عام 1986 اشترت مجموعة فندق كامبينسكي القصر، وجعلته تابعا لأجنحة فندقها الفاخر المجاور للقصر. وأيضا لعشاق المشي أنصحهم بالذهاب إلى قصر دولماباهچe، قصر يلدز، وأيضا جامع مجدية بأورتاكوي بنفس الرحلة، لأنهم أول شي على نفس الطريق. تاني شي
الطريق بيناتهم كتير حلو. صحيح إنه المسافة طويلة، بس كتير طريق حلو ومحاذي للبحر وأثري. وأيضا بدي نبهكم على شغلة: قبل ما تزوروا القصور تأكدوا من مواعيد الفتح والإغلاق، لأنه أول روحة إلي على قصر دول ما بحكي أنا ما حسيت أدخله لأنه كان مغلق. لذلك أنصحكم تأكدوا من مواعيد الفتح والإغلاق قبل ما تروحوا. ولهذا المكان نكون قد انتهينا من هذا الفيديو. شكرا لحسن استماعكم، ولا تنسونا بلايك وشير وسبسكرايب. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.